صباح الخير عليكم الزينات، كي صبحتوا، كي راكم دايرين؟ اليوم جبت لكم تشكيله تاع صابلي. شوفي هاد الصابلي ماشي كيما موالف ديريه، طريقه جديدة وبنه جديده، وهذا المكون يخليه مقرمش من الداخل. كي تاكلي الصابلي تاعك تحسي حاجة راهي تقرمش لداخل، ما نديرو لا كاوكاو ولا والو. قلت لك هذه الطريقة جديدة. شوفوا كي يجي شباب، يجيكم ما شاء الله ويجيكم يتفتت غير وحده ويقطع لكم غاية. قلت تاع 250 غرام يقطع لك 45 حبه. شوفوا شحال قطع لي. قلت لك تجيكم ما شاء الله، وثاني قلت لك الطريقة جديدة وسهلة. ها هي الزينة تاوعي. قبل ما نبدا الوصفة ما تنساوليش j'aime واشتراك وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كاع الوصفات الجدد والسهلين. وما تنساش حبيبه تخلي لي تعليق هكا باش نعرف بلي الوصفة عجبتك. شوفوا انا عندي 250 غرام تاع مارغرين، عندي كاس تاع سكر، سكر يكون رطب، وعندي هنا كاس تاع مايزينا، وعندي 4 حبات تاع بيض، عندي وحده خمارة، وعندي هنا 3 gaufrettes. هنايا gaufrette اي ذوق راكي باغياتو. باغي ديري مثلا الصابلي تاعك بذوق الليم، ديري les extraits تاع الليم وال gaufrette تاع الليم. بغيتي ديري الصابلي تاعك ذوق تاع vanille، ديري شوية تاع la vanille وديري gaufrette la vanille. بغيتي الصابلي تاعك بذوق الكاكاو، ديري تاني الكاكاو وديري ذوق choco. شوفوا انا درت 250 غرام تاع مارغرين، درت كاس تاع زيت ماشي معمر بزاف، عند هذيك الحداده حبسي، حسبي هنايا بصبعك، ديري كاس ناقص زوج صباع. درت هنا كاس معمر تاع سكر glace، درت كاس معمر تاع مايزينا. هنا نديرو كلش مع بعض هكا. نزيد هنايا البيض. البيض هنا غادي ندير حبه كاملة وثلاثة صفار. هنايا البيض تبغي ديري 5 صفار، تبغي ديري 6، تبغي ديري 7. البيض هنا كاع ما تخافيش منه، بالعكس يخلي لك العجينة تاعك طرية ويخليها شابه، وثاني يزيدك في ال quantité. كاين اللي زعما تقول لك نبغي ندير الزيت باش يكثر لي العجينة تاعي، زعما تقدني 250 غرام ما تقطعش بزاف، surtout من نديرو حبه فوق حبه. الزيت يخلي العجينة تاعك تتشقق وما تجيكش القوام تاعها كيما القوام تاع الصابلي. المهم هنا درت قلت لكم البيض، ندير هنا 3 gaufrettes. هنا تبغي ديري 3، تبغي ديري 4، حتى ل5، زعما هذاك هو في 250 غرام تقدري ديري حتى ل5 قوابس تاع gaufrette. شوفوا ال gaufrette فيه نسبه مليحة من الدهون، تزيدنا طراوه في الصابلي تاعنا، وهذيك الشيكولاته اللي تعطينا بنه شابه. هنا قلت لكم تقدري ديري حتى ل5 قوابس تاع gaufrette في 250 غرام. انا هنا درت بذوق vanille، درت مغرف تاع la vanille. بغيتي ديري بذوق الليم، ديري les extraits تاع الليم. بغيتي ديري تاني شيكولا، ديري شوية تاع كاكاو وال gaufrette تاع الشيكولا. انا خلطت كلش بال batteur. قلت لكم ساهل هذا الصابلي ويجيكم بزاف شباب، وكي تاكليه ما تبنيش داك الصابلي اللي موالف ناكلوه، تتبني حاجة مقرمشه، تتبني بنه تاع الشيكولا، تتبني المهم هبال هذا الصابلي ويقطع لكم غاية. شوفوا انا خلطت مليح بال batteur. نقلع هنا ال batteur، نجيب هنايا الفرينة. الفرينة ما بغيتش نفرغ نيشان من القابسه، بغيت نعبر لكم بالكاس، بنقول لكم شحال دات لي من كاس هكا باش تقبضوا العبر نيشان. كاين اللي الفرينة تاعها تشرب تدي لك واحد تقريبا 6 كيسان هكا، واللي الفرينة تاعها normal زعما تدي لك 5 كيسان عادي. هذا قلت لكم الكاس الرابع. هنا نجيب الخماره. الخماره ما نديرش وحده كاملة، انا دائما في الصابلي تاعي ما نديرش وحده كاملة، ندير مغرف معمره هكا باش الصابلي تاعي من يطيب ما يجينيش منفوخ، تجيني الحبة مع اختها مساوية نيشان. اللي تبغي دير وحده كاملة دير وحده كاملة. المهم انا ما نبغيش ندير باش الصابلي تاعي ما يجينيش منفوخ بزاف. هنا شوفوا قلت لكم هذا الكاس الخامس، انا زيد غير بشوية ولا هكا العجينة تاعكم ما تجي طرية، ما تجيش يابسة بزاف. شوفوا انا لميت كاع العجينة، شوفوا العجينة كيفاش تجي، ما تجي فيها لا زيت لا والو. هذاك ال gaufrette يجيكم شوفوا واحد الريحة تعرفي راهي فيها واحد البنه. شوفوا كيفاش تجي، ما تجيش كيما العجينة من يكون قوي فيها الزيت بزاف. جبت انايا ورقة طهي، هنا ما كانش عندي sachet، غادي نقلع غير بشوية العجينة، ما ديريهاش ضربه واحدة، قلعي غير بشوية برك. يعني الا كانت العجينة تاعك طرية شوية رشيها بشوية تاع فرينه هكا، ونبدا نحل فيها. انا شعلت الكوشة تاعي ونقصت لها كاع وخليتها. شوفوا غادي نعطيكم نصيحة للمبتدئات، الزيت عمرك ولا ديري كاس ولا كاس ونص باش العجينة تقطع لك بزاف. العجينة تاعك ما تجيش كيما العجينة تاع الصابلي، تولي تتشقق لك وتولي تخرج لك في الزيت. ديري الطريقة تاعي، شوفوا العجينة كيفاش تجيكم. هنايا عندي هاد الطوابع، هنا شريت قابسه كاملة. هنايا تبغي تطبعي بطبع واحد، تبغي تطبعي بزوج. انا هنايا مادام شريتهم كاع غادي نطبع بهم كاع. المهم كيما قال لك ندشنهم كيما راه. انا درت هاد ال carré هما الاولى، من بعد نكمل الاخرين. قلت لكم انت هنايا طبعي باي طابع عندك. شوفوا العجينة ما تطلق لكم لا زيت لا والو. قلت لك الا كانت العجينة تاعك طرية شوية رشيها بشوية تاع فرينه، ولا الطابع تاعك غمسيه في شوية تاع فرينه. كما قلت لكم العجينة تاعكم ما تقووش فيها الزيت بزاف. كما شفتوني انا 250 غرام درت فيها كاس ناقص زوج صباع، وخدميه مليح مع المايزينا والبيض هكا باش العجينة تاعك ما تخرجكش الزيت من بعد. شوفوا هي في الاولى تجيك زعما ساهله وتجيك شوية رطبه، بصح من بعد كي تبداي تطبعي تبداي تلمي في العجينة تاعك ما تبغيش تتلم لك، تولي لك تتفركت. هذه العجينة اللي يكون قوي فيها الزيت بزاف. كما شفتوني انا درت 250 غرام مع هذاك ال gaufrette فيه نسبه كبيرة تاع الدهون، يخلي لك العجينة تاعك ما شاء الله. هذا الصابلي شوفي كي تجربيه غادي تذوقي البنه تاعه وتدعي لي. شوفوا درت الطريقة الزوجة هذه، شوفوا كيطيروا معايا بالخف، ما يجيكم شقق من الفوق، ما يلصق لك ما والو. شوفوا كي يجيكم، قلت لك يجي ما شاء الله. طيبت ال plat الزوج طيبت ال plat الاول وهذا ال plat الزوج. شوفوا العجينة كي تتلم لي بالخف، ما نعاود نحلها ما تجيني يابسة ما والو. شوفوا نعاود ندير التشكيلة هذه تاع. هذا ال ovale هذا، ونعاود ندير تاع اللوزه ونكمل معاكم نوريكم الصابلي هنايا كيطيب، يطيب لكم ما شاء الله ويجيكم شباب، وثاني يقطع لكم غاية. كاع نبغوا الحاجة اللي تقطع بزاف، ودوك surtout من ديري حبه فوق حبه الصابلي ما يقطعش بزاف، تقريبا يقطع لك واحد 15 حبه هكا. بصح كي ديري هذه الطريقة يقطع لك قلت لك 45 حبه بلا هذوك اللي تكسروا لي واللي كلاوهم. انا نكمل معاكم غير هذه برك، وها هو الصابلي تاعنا شوفوا كي يجي شباب، قلت لك يجيكم ما شاء الله. هنا يخليه يحمر شوية، ما تخليش بيض بزاف. شوف درت هذا تاع المقروده، ودرت هذاك مدور، ودرت هذا ال ovale معاكم، ودرت ثاني واحد اخر فيه نجمه. المهم درت كيما قلت لكم هذيك القابسه كاع كيما راهي دشنتها هكا، بغيت نشوف الطوابع تاعها كي شابين. وهذا ال carré شوفوا الحبة مع اختها كي تجيكم كاع مساوية، ما تجيش جهة طالعه وجهه مهوده. انا غادي نقسم قدامكم حبه ما خسركمش. هذه نجيب هذه الحبة، شوفوا تجي تفتت غير واحدة، شوفي غير تحطي في فمك يذوب، وواحد البنه وواحد الذوق يجيكم ما شاء الله. هنا نجيب التزيين، شوفي هنا التزيين اختياري، زيني كيما تبغي. انا غادي نوريكم التزيين وانتم اختاروا. هنا عندي شوية تاع معجون درت له ذوق تاع fraise، ذوق وملون تاع fraise. عندنا شوية تاع كاوكاو effilé، شوية تاع سكر glace، وعندنا شوية تاع شيكولا دايبه. وهنا ما كاش عندي الكاكاو، غادي ندير شوية تاع تويكسو في بلاصة الكاكاو. انا غادي نخلط هذاك المعجون مع هذاك الذوق وداك الملون تاع ال fraise، يجيكم بزاف. شوفوا يعطيكم بنه شابه. اللي عندها ديك الصباغه تاع المعجون ديك الحمراء ديري صباغه، انا ما كاش عندي، كان عندي هذا الملون يجيكم بزاف شباب. انا غادي نكمل ندير لهم كاع المعجون ومن بعد نزينهم معاكم. هاني نخفف لكم الفيديو هكا باش الفيديو ما يجيكمش طويل بزاف. شوفوا هذه كاع نسيتها تاع الورده تجيكم بزاف شابه. بصح في البداية عطيتكم قلت لكم تقلت لكم شوية في الفيديو باش نبغي نعطيكم نصيحة شابه، ونبغي باش كي تجربي الوصفة تاعي تخرج لك ما شاء الله. وهذا الصابلي غير جربيه والله ما تندمي عليه. شوفوا هذه ال carré درت له هنايا زيكزاك بالشيكولا عادي، كيما نزوقوا الصابلي تاعنا. ودرت المعجون هنايا كنت دايرة هذيك الصباغه الحمراء هكا. نعاود نجيب هذاك المدور ندير فوقها شوية تاع سكر glace. قلت لك هنا تزيني كيما تبغي وعلى حساب ما عندك، تبغي تخلي غير كيما هكا بيض دير لها غير شوية تاع معجون في الوسط ديري له. نعاود نجيب هذاك المعجون هكا نلقيها بصبعي باش الحبة ما تجينيش مطاشيه، نبغي الحبة تجيني شغل مفينيه هكا. شوفوا الحبة مع اختها كي تجي، قلت لكم تجيكم ما شاء الله كيما تقووش الخماره في الصابلي باش ما يخسرلكمش الحبة تاعكم. هنا جبت مغرف من هذاك تويكسو، قلت لكم ما كانش عندي الكاكاو، جبت هنايا ورقة ودرتها في النص كما راكم تشوفوا هكا، وغادي نرش غير بشوية. نعاود نجيب مغرف تاع سكر glace ونعاود نغطي هذيك الجهة اللي درت فيها الكاكاو وندير هنا سكر glace. شوفوا كي تجيكم فينيه ما شاء الله. هنا قلت لكم انا ما كانش عندي الكاكاو درت تويكسو، انت ما ديريش تويكسو ديري كاكاو. المهم انا شكلت قدامكم درت غير 6 حبات، وانتم اختاروا زعما التزيين اللي ساعدكم. تبغي قاعد تزينيهم تزيين واحد زينيهم تزيين واحد. شوفوا الحبة كي تجيكم شابه تجيكم ما شاء الله. شوفوا نقلع هادو ونعاود نجيب هذه تاع الورده نمسحها كاع بالمعجون ونديرها شوية تاع كوكو effilé ولا لوز effilé، ولا تبغي تاني ديريها غير شوية تاع noix de coco، ولا تبغي تخليها كيما راهي. درت لها شوية تاع معجون تجيكم شابه تجيكم كيما الورده. وهذه تاع اللوزه درت لها شوية تاع شيكولا كانت دايبه. غادي نكمل غير هذه الحبة وها هو الصابلي تاعنا. شوفوا كي شباب قلت لكم يجيكم ما شاء الله. انا كيما قلت لك التزيين زيني كيما تبغي، انا عطيتكم كاع التزيين بالصوالح اللي كانوا عندي وانتي اختاري. شوفوا الحبة تاعكم كي تجي ظريفة وتجي فينيه، قلت لك تجيكم ما شاء الله. وشوفي كي تاكلي هذا الصابلي ما تسبنيش كيما البنه تاع ال sablé normal. على بالي تقولي gaufrette كي يطيب يولي زعما مندي، ما يوليش مندي، يولي مقرمش لداخل في الحبة، و même البنه تاع الصابلي تبدل عليك. وثاني كيما قلت لك يقطع لكم غاية، وهنا ديري اي ذوق راكي باغية، تبغي ذوق ليم، ذوق choco، ذوق vanille، الذوق اللي راكي باغيته. شوفوا الكاطو كي يجي يتفتت، قلت لكم يجي يذوب في الفم، غير تحطيه في فمك يذوب. شوفوا ها هي الزينة تاعي شابات. ما تنسونيش بال j'aime والاشتراك وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كاع الوصفات الجدد والساهلين. وكما شفتوا نبغي نعطيكم وصفه من قلبي ونعطيها لكم كما قال لك، نشرح لكم من قلبي هكا باش كي تجربوها تخرج معاكم ما شاء الله. غادي ندير معاه فنجان قهوة. ها هي الزينة تاوعي، الوصفة الجاية ان شاء الله. باي باي.